بونجور واهلا وسهلا فيكم. اليوم كمان فيديو جديد مايا احمدي معكم. ان شاء الله تكون الايام عم تقطع بتعقد، ان شاء الله تكونوا مبسوطين بكل لحظه عم تبرقوا فيها. مثل ما تعودتوا علي في موضوع كتير مهم يوميا عم بحكي فيه، الحياه وطريقه مقاربتنا عليها، بما انه بايدنا سعادتنا، كيف بدنا نعيش هيدي السعاده. اليوم اخترت موضوعي عن 11 مهارة يتقنها الناجحون. نعرف انه النجاح هو الهدف، اكيد مين ما بيحب يعيش حياته انسان ناجح، عامل محقق، عامل اسم، عامل مركز. بس لا نكون ناجحين بدنا نكون أرض خصبة للنجاح، لهيك بدنا نكون بنتمتع ب 11 مهارة. منن كتير صعبين، صرتوا تعرفوا كتير منيح كله بده شغل، ماشي بيجي بالهين، اكيد شغلنا هو يلي حيخلينا نتقدم. لهيك بأول مهارة عنا قدرة الإقناع. شو هي قدرة الإقناع؟ والمرتبة الأولى اقنع نفسنا اللي حولنا أقرب ناس، لأنه عنا فكرة، عنا حلم، بدنا نقنع حالنا اول شيء انه عنا الامكانيات نحقق هيدا الحلم. تعرفوا الانسان بطبيعته بيضل شاكك بحاله، بامكانياته، بارادته. قادر فيي، عندي الامكانيات يا ترى. ولما يقنع حاله بيصير بده يقنع يلي حوله كمان، اهله، قرايبه، كيف بدهم يقتنعوا بهيدا الحلم الكتير كبير يلي عنده اياه، ومين هو اصلا تيقدر يحققه. لهيك بدك تكون بتستمتع بهيدي القدرة، لازم تقنع حالك والآخرين بقدراتك. هيدي بالمرتبة الأولى. بالمرتبة الثانية عنا قراءة الناس. الناس هي الأساس، المجتمع يلي عايشين فيه ما فينا نطلع منه، خلقنا هون، عايشين هون، بدنا نتعايش مع هيدا الوضع، وبدنا نفهم الناس، لأنه كيف تتفاعل مع الأمور، ردة فعلها على القصص، نظرتها للأمور. إذا قلت هيك شو بدها تكون ردة فعل الناس؟ شغلة كتير مهمة. ما في الإنسان يعيش على كوكب آخر، ما في الإنسان يعيش بمحل تاني. الناس هني زباينك، الناس هني قرايبك، الناس هني الواقع يلي بدك تعيش جواته، هي الأرض الخصبة يلي بدك تزرع كل شي عم تفكر فيه. بدك تقدر تفهم الناس وتقراهم كمان. يعني مثلا بتعرف قد ايه في كاركترات، في العنيدين، في الشرسين، في الطيبين، مع كل واحد كيف بدك تتعاطى معه تا تقدر توصل اللي بدك اياه. بالمرتبة الثالثة بدك تشارك بثروتك يلي صرتوا تعرفوا كتير منيح على جميع الأصعدة، مصاري، نجاح، معلومات، ثقافة، أفكار. يعني ما فيك أبدا تعيش لحالك غني بأفكارك بين محيط ما بيستمتع بزيت هيدي الأفكار، بزيت هيدي المنتاليتي، هيدي العقلية. ضروري نكون كلياتنا عم نتعايش بزيت الطريقة. لهيك بمجرد ما تحصل على المعلومات اعطيها، بمجرد ما تشوف انك قادر تفيد فيد. كمان الثروة ما ضروري توزع مصرياتك، بس وظف العالم، بس اعطي مجال للشغل، بس قرب الناس منك، لانه ما بيفيد ابدا تعيش لحالك غني على جميع الاصعدة بين محيط فقير. بالعكس. على النقطة الرابعة بدنا نعلي المستوى على جميع الأصعدة. يعني مستوى الشغل، مستوى التطبيق، مستوى التقنيين يلي عم نشتغل نحن وياهم. ضروري انه بمجرد ما صار عنا الامكانيات ما نضل على المستوى القديم، بالعكس خلينا نحسن، وين في محلات قاعدين نشتغل عليها نشتغل. ضروري الدنيا عم تتغير، الدنيا عم تتقدم، ونحن بدنا نواصل هيدا التقدم بذات الوقت. بالنقطة الخامسة، سوري عم بقطع أنا كتير على السريع على القصص، بدي أعمل أكتر ما فيي إنه يوصل لإلكم بشكل مباشر، بس بدي أترك عليكم أنتوا تفكروا بكل نقطة بنقطتها، أنتوا تدرسوا كل نقطة بنقطتها، وبنصحكم تاخدوا نوتس إذا لقيتوا إنه معلومات معقولة تفيدكم، لأنه بمجرد ما تكتبوا الفكرة علقت براسكم. اكتبوهم 1 2 10 11. بالنقطة الخامسة وظف الناس. انت ما حدا خلق بيعرف كل شيء، انت عندك الفكرة، عندك المعلومة، عندك شيء عم يخطر عبالك، بس بالنهاية اللي بده ينفذ لك اياه ناس تقنيين، ناس هن
يلي بيعرفوا. لهيك تنوجد الفكرة اوكي، بس بدك توظف الناس المتخصصين يلي يقدروا يوصلوك للشيء اللي عم تفكر فيه. يمكن يكونوا اساتذة، يمكن يكونوا مثقفين، يمكن يكونوا مترجمين، يمكن يكونوا تقنيين، ما بعرف شو الفكرة يلي عندك اياها، ما بعرف شو المشروع اللي عندك اياه، بس بده يكون عندك ناس تقنيين خبيرين حواليك، لانه ما حدا بيعرف كل شيء على الاكيد. بالنقطة السادسة إدارة الطاقة. إدارة الطاقة أكيد كلياتنا عنا طاقة، وخاصة لما يكون عنا فكرة جديدة ومحمسين عليها ومش مصدقين امتى نفرجي الكل عليها. بس انتبه، طاقتك بدها تضل عم تتغذى كل الوقت. كيف؟ نوم، تغذية، أفكار حلوة، قراءة، معلومات. يعني طاقتك بدك تكون عم توظفها، لأن بالنهاية منا دايمة بدك تضلك عم تغذيها كل الوقت، مقدرها كل الوقت وعارف لها معناها وقيمتها كل الوقت. عنا وقت تواجهك المشاكل بدك تكون حاضر، لأنه صرتوا تعرفوا كتير منيح ما في فكرة، ما في مشروع ناجح، ما في خطوة معقولة تقوم فيها إلا بدها تواجهك المشاكل. هيدا الشيء طبيعي، وبالعكس لازم نلاقي المشاكل، لأنه هيدي فرصتنا لنتقدم، لنتطور، لنعرف عن عملنا هيك غلط، يعني مرة جاي ما بدي أعمل هيك، بدي أعمل هيك. يعني المشاكل لازم نستفيد منها، لازم بالعكس ننطرها، ولازم انطرها تعرف بشو بدي استفيد من هيدي المشكلة بالذات، وظفها لمصلحتي. حكيت عن فيديو سابق عن المشاكل، وهلأ كمان بستعيده، لأنه ما في حياة بلا مشاكل، ولازم نحب مشاكلنا لأن هي سبيلنا للتطور والتقدم. بالمرتبة الثامنة عنا إدارة الوقت. إدارة الوقت أكيد، لأن صرنا كمان أكثر من مرة قايلة إنه الوقت للأسف منه أبدي. الوقت بيخلص، وقتنا بيخلص، العمر بيخلص، والشغل ما بيخلص مثل ما بيقولوا. لهيك بدنا نعرف كيف نوظف أوقاتنا. أوكي، نعطي وقت لكل شيء، مش شغل كل الوقت، مش تسلية كل الوقت، مش قراءة كل الوقت. كل وقت وله حكمه. هيدي هي بالوقت المناسب اعمل الشغله المناسبه. هيدا الشغله لازم تخلص بهالقد، مش للابد بدنا نضلنا نستمر بذات الشغله، لا، بدنا نحدد الاوقات تنقدر نوصل للهدف باسرع طريقه ممكنه. عنا اداره المال. اكيد عنا بيدجي معين حاطينه، مبلغ معين من المال لهيدا المشروع، بدنا نتأيد قد ما فينا بهيدا المبلغ، والا بننكسر، والا قدي قدي بده يضل عنا. بدنا نكون عارفين محددين كل مبلغ حاطينه بالمكان المناسب، بالمطرح المناسب. بالنقطة العاشرة وهي قبل الأخيرة عنا طول البال والصبر. هيدا هو الأساس، لأنه ماشي بيجي بالهين. في مثل كتير بحبه بيقول ما تنسى أنه آخر شي ببين على الشجرة هي الثمرة. مزبوط، بنزرع البذرة وبتكبر، بتصير الجذع، بتصير الأغصان، الورق، اخر شي بتبين الثمرة. وهيك بشغلنا وعملنا بدنا نصبر شوي، بدنا ننطر، بدنا نآمن انه نحن على الطريق الصحيح، واثقين بالشي اللي عاملين فيه، عم نشتغل عليه. بدنا نصبر لانه هيدا هو الاساس، واكيد حنوصل، وبدها تجي الوقت يلي بدنا نقطف الثمرة ونستلذ بطعمتها. بالنقطة ال11 والاخيرة، السعي دايم للتطور والتعلم. أكيد بدي منكم، وكل إنسان لازم يكون تلميذ للأبد. كلنا تلاميذ الحياة، كلنا كل يوم قادرين نستفيد من كل شيء عم تقدم لنا إياها الحياة، خاصة مع التطور يلي عم يصير بكوكبنا وبعالمنا. نحن بتغير دايم، بنمو دايم، بتطور دايم، وهيدا يلي بدنا نشتغل عليه، نضل بحالة تطور ما بتنتهي، لأنه سعادة الإنسان بتطوره بالنهاية. ووقتا يوقف الإنسان عن التطور، صرنا قايلين كتير منيح، ما بيوقف محله، بالعكس بيكون عم يتراجع، لأنه الكون عم يتقدم. هيدا هو الفيديو، حاولت قد ما فيي أسرع، ما بعرف إذا حبيتوا هاي الطريقة. اعطوني ملاحظاتكم، تعمقوا بكل نقطة بنقطتها. إذا عندكم نقط زيادة فيكم تقولوا لي على الأكيد. إذا حبيتوا ما تنسوا تعملوا لايك. إذا لقيتوا معقول يفيد حدا اعملوا شير بليز. اللي ما عمل سبسكرايب ما بقى تنطر أكتر من هيك.
وبحبكم كتير، وميرسي على كل التشجيع، كل الكلمات الحلوة اللي عم تقولوا لي اياها. كتير مبسوطة بكل شي. بشوفكن على خير.